حكاية وعد هو لتوثيق هذه الرحلة. لما نوصل لتلك المحطة أبغى لما ألتفت وراء أعرف وش اللي صار. دكتور ماجد، الوضع مو طيب، الوضع مو طيب أبدا. طيب شكرا شكرا. وعفي هذا الوزير في ذيك الليلة. وش قصة إعفاء أول وزير في عهد الملك سلمان؟ وإيش علاقة هذا الإعفاء بوعد زيادة نسبة تملك المساكن؟ قبل ما نحكي القصة خلونا نستعرض بشكل سريع جذور هذه الحكاية. في عام 2007 أعلنت السعودية عن إنشاء الهيئة الوطنية للإسكان. رجعت أبحث عن أهداف إنشائها ولقيت في نظام الهيئة هذه الأهداف الأربعة: 1. تيسير حصول المواطن على مسكن. 2. زيادة نسبة تملك المساكن. 3. تشجيع مشاركة القطاع الخاص في دعم نشاطات الإسكان. 4. رفع نسبة المعروض من المساكن بمختلف أنواعها. واضح من الأهداف المذكورة في النظام وش كانت المشاكل اللي تواجه قطاع الإسكان. كملت الهيئة 4 سنوات لكن ما تغير شيء في المشهد. يمكن ناقصهم دعم وتمكين؟ يمكن. لذلك في عام 2011 تحولت الهيئة إلى وزارة للإسكان وتم تخصيص 250 مليار ريال لمشاريعها، وأصبح وزير الإسكان هو رئيس مجلس إدارة صندوق التنمية العقارية. يعني فوق نفوذ وصلاحيات الوزير على وزارة الإسكان أصبح اليوم يقود صندوق التنمية الوطني المعني بالإقراض العقاري. وأعطي الوزير فرصة ثانية امتدت 4 سنوات أخرى بس بدون نتيجة. تولى الملك سلمان الحكم، أعاد تشكيل مجلس وزراء وأعطي هذا الوزير الفرصة الثالثة، لكن قبل ما يكمل شهرين من إعادة تعيين وزير الإسكان صدر قرار إعفائه. وش اللي صار؟ وش الحكاية؟ مرتين الحقيقة شفت الأمير يعني غاضبا. قدم أحد الوزراء عرض والله لا يليق. العرض تعرف يعني ترى احنا ما احنا يعني فترة اليوم نعطيه فرصة ومجاملة على حساب الشعب وحساب الوطن، انتهينا من هذه. الأمير لن يجامل القصبي ولن يجامل أقرب الناس إليه، والله لن يجامل أحد من أجل المصلحة العامة. خذها قاعدة وشوفوا تاريخه من يوم ما بدأ ما يعرف المجاملات في ذي الأمور. العرض فعلا، وأنا كان جنبي أحد الوزراء قلت أنا الله يستر والله على هذا العرض، لأنه عرض فعلا فشيلة فعلا كما توقعنا. صار النقاش قال كيف كذا العرض، وجلس يناقش العرض هل هذا صار آخرين. طيب شكرا شكرا. وعفي هذا الوزير في ذيك الليلة. والسبب أنه العرض اللي قدمه كان مبني على آلية العمل السابقة اللي هي البيروقراطية البحتة. فأتذكر العرض كأنه أمس. وحتى اللي يجلس جنبي في مجلس الاقتصاد والتنمية معالي الدكتور ماجد القصبي الله يذكره بالخير، ومعالي الوزير يقدم العرض كنت أقول له دكتور ماجد الوضع مو طيب، الوضع مو طيب أبدا. جاء لأنه كان عنده إشكاليات مع البلديات، إشكاليات مع المياه، إشكاليات مع الكهرباء، إشكاليات مع المالية والتمويل، وإشكاليات مع كتابة العدل، وإشكاليات مع جهات حكومية بيروقراطية معقدة. فكان جاي ويقول أعطوني صلاحية إني آمر وأنهى وأسوي وكل شيء. وعلى فكرة وأتذكر الرقم كان حوالي اللي على قائمة الانتظار هذاك الوقت 700 ل 750 ألف. قال تعطوني كل هالصلاحيات وكل الفلوس اللي أبيها وبشتغل، لكن ترى الرقم ما راح ينزل ثابت. ليش؟ لأنه بتزيد الأعداد اللي يتقدمون. فالشيء الوحيد اللي أقدر أحققه إني أحافظ على إنه عدد المواطنين اللي في قائمة الانتظار 700 ل 750 ألف. وهذا الحقيقة يعني ما كان موفق فيها بكل أمانة الله يذكره بالخير. للأمانة قرار إعفاء الوزير بهالسرعة كان صدمة لأننا ما قدرنا نعالج تحدي الإسكان في السنوات ال8 الماضية اللي كانت تتسم بالفوائض المليارية في الميزانية نتيجة أسعار النفط. فيا ترى كيف نتعامل مع تحدي الإسكان
في الفترة القادمة وإحنا نعيش انهيار أسعار البترول وتحول الميزانية من الفائض للعجز، هذا الكلام في 2015. كيف نتعامل مع هالتحدي؟ من وين المفروض يبدأ الوزير الجديد رحلة التحولية؟ دخلت عليه، كان سموه في مكتبه، سلم علي، بارك لي، وقال لي ماجد عندنا تحدي، نسبة التملك في المملكة السعودية ما تليق بنا. طويل العمر يرى أنه الإسكان أولوية له، ما احنا شايفين مشاركة من القطاع الخاص، برنامج له في سنوات لم يتغير كما هو. متى ما صار في انفاق حكومي صار في وحدات، ما صار في انفاق حكومي توقف البرنامج. لاني شايف البنوك تشارك، لاني شايف اسماء مطورين عقاريين سعوديين، لاني شايف اثر في الناتج المحلي، لاني شايف في خلق الوظائف، ماني شايف صناعة. نبغى نشتغل على برنامج يكون هذا هو نقلة نوعية لقطاع الإسكان. وكنا في ذيك الأيام نسبة التملك 47%، وكان سمو ولي العهد يقول إذا جبنا 52% هذا يعتبر جيد، آخذا في الحسبان أنه في زيادة كل سنة يدخلون يعني عدد كبير من المواطنين والمواطنات وبيحتاجون إلى تملك. فهو شايف تحدي كبير، نسبة تملك قليلة، برنامج ما هو واضح، قطاع المفروض يكون مشغل للاقتصاد ما هو معطل بالكامل، يعتمد على انفاق حكومي. هذا التحدي اللي شافه كان يرى أنه يبغى له عمل كبير مختلف. عرضنا على سمو ولي العهد الخطط التنفيذية، ما شافها طموحة، بل أنا شفت أنه يعني ما كان راضي عنها أبدا، أنه هذا الطموح اللي هو يطمح له. فعرضنا يعني مثلا مشاركة القطاع الخاص، حجم مشاركته كان بالنسبة له يعتبره ما كان بالقوة اللي كان يتمناها. كانت الأرقام في التمويل ومشاركته ما كانت بالشكل اللي هو يتمنى بحجم اقتصاد المملكة العربية السعودية أنا يشوفها. مشاركة القطاع الثالث كانت ما هي واضحة بشكلها الكبير، فما عجبه العرض. وضع معايير عالية جدا، كنا تحت 50 بالأربعينات، وقال احنا لازم نوصل إلى 70. واللي مثلي وعايشوا التحديات سابقا ما كنا نعتقد أنه 70 ممكن تصير، وبالذات أنها تحتاج بفكرنا احنا القديم أنها تحتاج مبالغ طائلة، والتحصيل يعني البنك العقاري صعب جدا ونسب متدنية من التحصيل. وبعد المناقشة تم الاعتماد. كانت المستهدفات طموحة جدا. تم اعتماد 60% نسبة تملك في 2020 و70% نسبة تملك مستهدفة في 2030. فكان بالنسبة لنا تحدي، احنا كنا نرى 52% يعني رقم صعب تحقيقه، في ظل اننا احنا اساسا ننمو 2.5%، فمعناته لازم نتسارع كل سنة يبين حدود 5 إلى 7%. انك تصل إلى 60% في فترة قصيرة يعتبر مستهدف مستحيل. انا كنت يعني لما سمعت بالخبر انه مستهدف مستحيل، لكن من خلال الفترة اللي انا عشتها مع سمو ولي العهد عرفت انه داعم لك، واكبر دعم ممكن انه كان طلب لقاء شهري يعني منفرد معه عشان أنا أعرض له كل التحديات. فهو يقول لك طب تعال إيش تحدياتك، أنا أعطيك كل شهر من وقتي، تعال عرض لي كل تحدياتك، أنا أسمع تحدياتك وأقدر أساعدك. في دول العالم كله التحدي ليس للي يعملون، اللي يعملون عنده دخل يقدر يشتري بيت أو يقدر يأخذ قرض ويحصل عليها. التحدي الكبير اليوم اللي هو كبار السن التي لا تعمل أو الذي لا يعمل، الأسر اللي يكون عندها تحديات يعني مالية مختلفة بشكل كبير. هذه دائما تحديات الإسكان. احنا كان عندنا التحديات بجميع مراحله، سواء اللي يعملون لأنه ما في أحد يقرضهم، وكان في الصندوق العقاري تنتظر 10 إلى 15 سنة حتى يجيك قرض، فأنت تنتظر 15 سنة، أنت عندك القدرة بس القطاع التمويلي معطل. غريب، ليش القطاع التمويلي معطل؟ وش اللي يمنع البنوك أنها تقدم قروض عقارية لأشخاص مقتدرين؟ كلام وزير الإسكان يوضح أن عندنا مشكلة استثنائية، لأن في أغلب دول العالم التحدي السكني هو مع الفئات اللي ما عندها دخل، لأن أصحاب الدخل يروح البنك ويطلع قرض ويتملك منزله. في السعودية حتى الشخص اللي عنده دخل ما كان يقدر يقترض من الجهات التمويلية، كان خياره الوحيد هو صندوق التنمية العقارية اللي تراكمت عليه الطلبات وازدحم المواطنين على أبوابه،
فصارت فترات الانتظار تمتد لسنوات طويلة توصل 15 سنة وأكثر. فالسؤال، ليش البنوك في السعودية ما تقدم قروض عقارية؟ وكيف استطاع وزير الإسكان يقنعهم؟ في خلال لقاءاتنا مع رؤساء البنوك ورؤساء مجالس الإدارة والبنوك، أنا وجدت أنه البنوك تسمع لنا بس ما هي راغبة في التنفيذ. طبعا لما بلغت يعني سمو ولي العهد أنه هذا تحدي أصبح بالنسبة لي، سمو ولي العهد يعرف أنه البنوك هي بنوك مستقلة تتبع إلى البنك المركزي، من الصعب أن الحكومة تتدخل في وضع يعني شروط على البنوك، لأن هذا يعتبر تدخل وهذا سيؤثر على اقتصاد المملكة. فقال أنا ماني يعني بس أدعمك بالذا، أنا بحضر معك. تكلم طبعا وزير الإسكان على أنه في تحديات مع القطاع البنكي، أنه البنوك مو متحمسين. أنا كنت مسؤول عن القطاع المالي، أعتقد لا نتدخل في البنوك. قال الأمير بالتأكيد هذه فلوس الناس، فلوس المودعين منا بس وش التحدي اللي عندهم؟ أبغى أسمع، أبغى أعرف وش التحدي اللي عندهم، وش المشكلة اللي نقدر نساعدهم فيها أنهم يدخلون في قطاع التمويل الإسكان. حدد الاجتماع، حضر قادة القطاع المصرفي، ومن جانب الحكومة حضر وزير الإسكان، وزير المالية، وزير الاقتصاد، ومحافظ البنك المركزي وآخرين. الأمير محمد تعمد ما يحضر بداية الاجتماع عشان يعطي رؤساء البنوك المساحة والأريحية المطلقة لطرح كل ما عندهم. لما انتهى الاجتماع دخلت أنا على سموه، وكان معي معالي وزير المالية ووزير الاقتصاد، شرحنا له الاجتماع وشرحنا أنه هذه التحديات وعرفها، وقال خلاص أنا اسبقوني وأنا بجيكم. طلعنا استضرناه، دخل علينا مباشرة. أول شيء شكرهم لحضورهم وقال أنا متأكد أنكم أهدافكم يعني وطنية واقتصادية واجتماعية، وأنتم شركاء معنا في هذا المجال، وإحنا ما نجبر أحد على يعني أنه يشارك إلا إذا كان هو مقتنع، وإحنا سمعنا منكم الآن كل التحديات. أنا بكلف الزملاء يعملون الآن على معالجة هذه التحديات، لكن أتمنى منكم إذا عالجناها أن نرى منكم خطوات إيجابية في هذا المجال. حقيقة الأمير محمد استرسل يمكن في رسائل كما هو عادته، رسائل مركزة، أعطى إيحاء بأنه برنامج الإسكان له اهتمام خاص، أعطى أنه شخصيا سيراقب ويتابع كل ما يعني يعيق أنه هذه المشاكل تنحل، وطلب أنه يكون تقرير يجيله بشكل مستمر على معالجة هذه الخطوات، وشكلت لجنة في مجلس الشؤون الاقتصادية لمتابعة كل هذه التحديات وكيف نعالجها، سواء كانت مع وزارة البلديات أو كانت مع وزارة العدل أو كانت مع الجهات اللي لها يعني علاقة في التحديات اللي موجودة، في ظل أنه البنك المركزي جهة مستقلة تضع ما هو يناسب يعني حفظ استقلالية القطاع المركزي أو البنك المركزي في أداء أعماله بشكل كبير. حقيقة بعد ما طلعنا أنا قلت إيش بيكون رد فعل هالبنوك بعد هذه؟ يعني الآن سمو ولي العهد بنفسه قال لهم أنا معاكم، أنا أعرف في تحديات وأنا سأعالج التحديات وسأنتظر منكم. كررت زياراتي، لقيت انطباع هذه اللقاء معهم كان 180 درجة مختلف، اللغة اختلفت، الأسلوب اختلف، بل أنهم قدموا بعض التنازلات أنه هذه الأشياء ما هي بأولوية، خذوا وقتكم في معالجتها. قصة اجتماع البنوك مثال على الدعم والتمكين وإزالة العوائق والعقبات اللي صارت في موضوع التمويل العقاري، وكانت نتائجها تفوق الخيال. يعني قبل هذا الاجتماع لو فتحنا محفظة القروض العقارية في السعودية بنلاقي أن الصندوق العقاري هو المسؤول عن 90% من القروض العقارية في السعودية، وجميع البنوك برؤوس أموالها اللي تعتبر أضخم بكثير من الصندوق العقاري لا تساهم إلا ب10%. اليوم انقلبت الآية إلى العكس تماماً، أكثر من 90% من القروض العقارية في السعودية من البنوك التجارية وشركات التمويل، وحصة الصندوق العقاري أصبحت 10%. يمكن البعض يقول طبيعي لأن الصندوق العقاري متوقف على الإقراض، لكن نوضح أنه هذه النسب ليست فقط على القروض الجديدة، وإنما تشمل كل القروض القائمة، يعني كل القروض القديمة اللي لا يزال أصحابها يسددون الدفعات للصندوق العقاري محسوبة في هالمعادلة. ومع ذلك قروض البنوك وشركات التمويل في أقل من 3 سنوات قلبت المعادلة
رأسا على عقب بعد ذلك الاجتماع التاريخي اللي كان أحد نواحي تمكين ودعم وزارة الإسكان. ناحية أخرى هي توفير الأراضي، وهذه أيضاً شهدت قصة تمكين لا تقل أهمية. أنا كنت أعتقد في مرحلة من المراحل في البداية أنه قطاع الإسكان كان مدلل، وكنت أزعل وأتضايق، ويعرف الأمير يعني تخصيص الأراضي. إحنا في وزارة المالية الآن صارت هيئة عقارات الدولة، إحنا مسؤولين عن الأراضي، يخصص لهم أراضي بشكل كبير جدا. كنت أقول إنها أكثر من اللازم، نبغى نتدرج. ولما يجي نقاشات الميزانية كان يعني يدافع عن قطاع الإسكان بشكل كبير جدا، نخصص له مبالغ أكبر. يهمني المواطن، يهمني حل الأزمة اللي صار لها عقود ما انحلت، الناس ينتظرون 10 سنين 15 سنة. هل هذا عادل؟ هل هذا حق؟ وين شغلنا؟ كيف نخدم المواطنين وحنا بهالطريقة؟ يعني أطلب منه أرض للإسكان، أجد أنه يفرح لما أخذ أرض موقعها جميل ومكانها جميل وأقول هذه للمواطنين. أنا في أراضي طلبتها رفض يعطيني إياها، قال هذه بعيدة مين يسكن فيها، بينما أراضي تعتبر أراضي استثمارية جوهرية يتنافس عليها كثير من الوزارات، وأقول هذه حنوزعها للمواطنين، أجده يقول توكل على الله، الله يبارك فيها. بدون مبالغة كل مرة نجلس يعني نتنافس بيننا كبرامج تحقيق رؤية. أنا وقتها كنت مسؤول عن برنامج الندلب، برنامج الصناعة الوطنية، كان سموه دائما ينظر إلى الإسكان نظرة خاصة، لأنه يمس المواطن ولأنه مشروع تحولي ويمس قطاعات اقتصادية كثيرة. طبعا 250 مليار لو صرفت يعني في ذلك الوقت بالأسلوب القديم كان يمكن عالجنا 3 سنوات، وصلنا يمكن إلى أقل من 52 وكنا رجعنا الآن إلى 47، لأن هذه كلها حلول وقتية، أعالج مشكلة معينة ولكن ماني قاعد أعالج القطاعات اللي موجودة. اليوم القطاع الخاص ضخ 400 مليار ريال، مو 250، 400 مليار ريال بسبب البرنامج وإعادة النظر في هيكلة البرنامج اللي يخلقه مستدام. يعني هذه واحدة من الأمور اللي كنا نعتقد أنها بعيدة المنال، وقد تكون أحلام ولا طموحات صعبة التحقيق، ولو حققناها بتكون على حساب أولويات أخرى. وأثبت سموه العكس، أنه بالفعل كانت يعني خدمت الهدف الرئيسي اللي هو قطاع الإسكان، وفي نفس الوقت خدمت أهداف أخرى. 8 سنوات من المحاولات و250 مليار من الميزانيات لم تنجح في تحقيق نسبة التملك اللي تحققت اليوم في مدة أقصر وبميزانيات أقل بكثير. هل قصة وعد هيكلة الإسكان مثالية؟ لا طبعا، لا تزال رحلة المطور العقاري مليانة تحديات وعقبات. أسعار الأراضي في المدن الرئيسية ارتفعت بنسب غير معقولة. جودة المنتجات والخيارات السكنية لا تزال أقل من طموحات المستفيدين. لكن مثل ما عالجنا تحدي الاقتراض، أنا متفائل بأننا بإذن الله بنعالج بقية التحديات حتى نعظم استغلالنا الفرص الهائلة في قطاع الإسكان. الفرص اللي موجودة في إعادة هيكلة قطاع الإسكان هي الفعل المغير الحقيقي في مجال الإسكان. اليوم وزارة الإسكان تعمل على خطط كثيرة جدا لإعادة هيكلة كثير من القطاعات اللي لها علاقة بالإسكان، أهمها رسوم الأراضي، بيع العقارات على الخريطة، الإجراءات البنكية، إجراءات التمويل، إجراءات الاقتراض. كل هذه الإجراءات وإعادة هيكلة عدة مواقع في مجال الإسكان سوف يساهم إلى رفع نسبة تملك الإسكان.